اهلا بكم شباب، النهارده هنلعب انترنت. بص يا جماعه، مش فاكره اسمها ايه، بس اللي انا فاكره ان اسمها انترنت كافي سلموتر. ولو في اسم تاني قولوا لي في الكومنتات. نشوف بس الساعه كام. الساعه 9 ولا بين الساعه 9؟ ايه ده، 9 بالليل ولا الصبح؟ يبقى احنا ننام شويه يا جماعه، شكلي ويندوز على هنا. ايه ده؟ نعم، 21 يا جماعة، مش عارف في ايه، بس حاضر. ايه، انا مش عارف اتحرك. اوبن ذا دور، كلوز ذا جودو. ايه يا عم شباب، ايه ده؟ شوف حاجة في المطبخ ناكلها، دي من حاجة ناكلها. دي جماعة هتحسوا ان انا جعان. ايوه، ايه ده؟ لابتوب. ايه ده؟ الحمد لله، بيتزا كويس. اخد بقى شوية بيتزا. الله، هنجري. طب كمان فول. ايوه كده، خلصنا بقى وشهيصنا. ايوه كده، اسمك ايه؟ نشوف كده في رغيف عيش فوق ولا امره. ايه ده؟ يلا يا جماعة. نمشي ازاي؟ نمشي ازاي؟ يلا اتفضل بقى يا حاج، امشي بقى، امشي عدل شوية. النهاردة يا جماعة ان شاء الله نروح نشوف صيب. نروح الصيبار، تفتح بقى. ايوه كده، هات بقى شوية، استحمى. طب نحلق، طب نعمل حتى معجون سنان، حتى شنان. يلا يلا يا راكي. ايه ده؟ حمام مناديل. احنا فين؟ يلا بقى، امشي بقى كويس. يلا بقى سلام، نمشي بقى. احنا فين؟ حاسب بقى. سلام، ايه ده؟ احنا في اوتيل ده. ايه ده؟ احنا في 233. اوكي يلا بقى، يلا يا حاجي بقى معي. ايه ده؟ افتح الشباك مصر. ايه ده؟ احنا نمشي كده صح. اكزيت، حتى اكزيت قدامي. ايه ده؟ ولا اكزيت ده ولا ايه ده؟ السايبر اهو هناك، الحمد لله. افتح بقى. ايوه كده، حاسب. يلا اقفل بقى. يلا، اهلا ابو اهلا مصري، من شبرا الخيمه ولا منين بقى بالظبط؟ قصدك. يلا بقى، تعالى بقى بالحضن، حضن بقى، تعالى. ايه ده؟ ماي كافيه. ايه اسمه؟ بصوا يا لهكي، وفي ايه الناس دول؟ هم كانوا ايه بيعملوا؟ ايه عاملين حفلة رقص امبارح ولا ايه؟ اوعى تقول ان انا فاتح الكمبيوتر. حلو يوز، حلو. هبقى مضرب. ايه ده؟ واحد كان يا جماعة معاه مضرب ده. بص بيعمل ايه معاه مضرب؟ بقول اوعى هت بقى شوية، هت صح. احنا نعمل دروب، احنا نروح ناخد الاسم. هي في ايه ده؟ مقفولة ليه؟ احنا نعمل ايه بقى عشان نعملها؟ قولوا لي بقى في الكومنتات. طب مفيش المساحة حتى؟ المساحة بنجمع من فين؟ مساحة اهي، مساحة يا جماعة. الله بقى هات. ايه ده؟ اتهبق. ايه ده؟ استنى. الله الله، ايه ده؟ ما كانوا بيشربوا ايه؟ الله الله بقى، حاسبه بقى شوية بقى. ايه ده الناس دول؟ واحد كان بيقرا بقى. ايه كان لسه في كي جي 1؟
ولا كان فين بقى بالظبط؟ لا يا جماعة لعبة رهيبة والله. هي بس سويتش ده نور شوي، احنا قفلنا النور ليه؟ تفتح النور، يلا افتح النور، يلا تعالى اوبن كوفي، اوبن كوفي، يلا اوبن، يلا تعالوا تعالوا. ايه ده؟ طبعا ولا حد هيجي السايبر بتاعي لاني لسه ما عملتش حاجة. يلا بقى، ايه كل التراش ده يا جماعة؟ تراش لكن ايه ده؟ بس يا جماعة توصلوش وصلوا قصدي الفيديو ده 100,000 لايك. يلا بقى، مين الناس دول؟ بوستر جيمر يا عيني يا عيني. احنا كده نظفنا المكان الحته دي لسه، بس في حته ايه؟ مين اللي كان هنا قاعد على مكتبي؟ المكتب ده خاص بيا انا بس، مش خاص بحد تاني. يلا بقى امسح بقى شويه بقى. ايه ده؟ الناس كانوا بيعملوا ايه امبارح؟ امسح بقى شوية التراش دول. يلا بقى، طبعا ولا حد هيجي لاني لسه ما جبتش عفش. يا كبار يا راجل، ما يلا بقى. ايوه كده، مش عارف ازاي جبت 20,000. لا مش عارف ايه ده. اشوف الساعة كام. ايه ده؟ الله، ايه ده؟ ايوه كيس زبالة اهو. حد بقى حاجة؟ ايوه كده كيس زبالة كمان. ايوه الدروب تاني. ايه ده؟ سيبها. يلا بوستر بقى نحطه فين جماعة؟ بصوا يلا بوت ايه بوت، يلا بوت ان شاء الله جميل. ودي ايه ده؟ الساعة 15:15 دي بقى نعمل بيها ايه ده؟ دي بقى نحطها الارم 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 دي، ناخدها دي في البيت دي ولا نمبي؟ بص احنا نحطها كده ايه ده؟ دروب يعني. ده تكييف ده ولا ايه؟ طب ده مفتاح، محتاج ايه ده بقى عشان يتفتح؟ الله الله، يلا بينا افتح افتح. يلا ستارت، يلا اوعى إيه تقول بوليس جاي النهارده. لو ما اوبن بقى، يلا بقى اوبن، عايزين نشتري حاجات يا جماعة. امازون بدل امازون زاموزور. الله everything you need here. هدا هدا ده حلو، احنا نجيب اغلى واحد ده بكام؟ حاضر حلو مش وحش، وده برضو حلو، ده حلو ده حلو. الله يا جماعة، باي باي. احنا نجيب كل ده. ايه ده؟ مش معاه 300 جنيه؟ ايه ما يلا بقى تعالى يا عم انت، يلا اتفضل. حد هيجي؟ نروح على الكمبيوتر
نروح على الكمبيوتر. يلا دينا دخلنا على امازون تاني، خش على الكتريسيتيز بقى، مش عايزين اغلى واحد عشان احنا مش معانا ماني اصلا. بلستي الله، بلستيش ادم الله، الجهاز بيس 5 وبيس حاجات ايه ده، بيس كام؟ 1000 و2000، خلاص يبقى نبقى نجيب بقى ان شاء الله. نخش على الامازون تاني، نطلع فوق، خش على ايدو ايه ده، نعم، وايه الفوكس ده، مات يلا بقى، يا لهوي بالي، حرام بقى، نعمل ايه، حاسب يا عم، احنا نغير الكاميرا كده، شكرا، افتح، افتح، شوف كده فول وطعمية عند الراجل، ايه ده، دي انام بيها ايه دي، ايه ده، يا على الناس الفقرانة، راح اسيبها حد، هدى، طب كام ده؟ ها انا معاك، انا 199، 400، لا شكرا مش محتاج. وده بكام؟ لازم بقى اجيب فول وطعميه. ايه ده، ايه ده، احنا هنزود فلوس كده، اوقف الفيديو وارجع لك تاني. انا وانا بعمل حاجه دوست يا جماعه المين منيو واوكي، افتكرت ان احنا هيكون معانا اهلف في الكاميرا، في للاسف بقى خسرنا في الاخر، عشان انا بحرم اعمل حاجه تاني من ورا جمهوري. اه يا جماعه السايبر ده شكله هيتقفل، ربي الحمد لله معايا 20000، بدل بقى ما نعمل حاجة نروح عند السايبر. ايه ده احنا مش ازاي، افتح ولا حد يخش بيتي، يلا ايه ده، نشوف ده بيتفتح، ايه ده يا عم، حرام هتسرق بيت واحد غلبان فقير، اصل اللعبة دي فقيرة شكلها، يلا افتح، نروح عند راجل كده، ايه راكي، انا هضرب واحدة، ايوه ايوه سفح يا جماعة، ايه ده الكتريسيتيز يا جماعة، رايح السايبر بتاعي، هاي دور، افتح افتح الدور، مش واخده دلوقتي، اتفضل وبين، الله وبين كافيه، تضحك يا جماعة، مقفولة افتكرتها مفتوحة، تصدقوا حاجة يا جماعة، انا رايح اشتري الاول حاجات عشان ما استغلاش واجيب حاجات بكسر، يلا ستارت وفوكس، عايزك الفوكس فوكس يعني، يلا بقى بينا، ايه ده، ايه ده، ايه ده، نشوف في بوليس جاي ولا لا، وفين صحيح اللي احنا بنجي، الوركر، ايه ده الرنت، وده لا شكرا مش عايز بودي جارد طول حاجات، لما ابقى اعمل حاجه، ايه ده بودي كمبيوترات دوت كوم، ايه ده شكرا، نروح على الزامازون ده اللي هم دي يقولوا، ايوه كده، ايوه كده، ده بقى الفنت الاو بي اس 5، بنستنى بقى لحد ما يجي ونشتري ايه كمان يا جماعة، هنشتري ده عشان حلو، يلا بقى لحد ما يجوا، متباي بقى.
جه ايه ده؟ وعندي يا جماعة احنا ازاي واحنا يا جماعة ازاي بنعمل اسمه ايه ده؟ ازاي بنجيب الحاجات دي؟ ما تأوبن بقى ماي ستور ماي كافيه ماي برابور ايه. طب اكزت كده سكين كيس. لا شكرا مش عايز. لا يعني مش اكزت. في حاجة جت؟ مفيش حاجة. مفيش حاجة يا جماعة. اتفضل. ايه ده بوليس؟ اتفضل. لا تعال يا رجل يا رجل. نعم استنى يا اسطى استنى يا اسطى هديك واحده والله. تقول بقى تعالى يا غدار يا عم. امشي يا عم مش محتاج. للأسف معايا 15,000. أقول لكم أنا هعمل إيه يا جماعة؟ أنا هضربهم. أي واحد هيجيلي هديله بوكس. يلا تعالى تعالى بقى هيت يريكي بري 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 بري. أيوه أوعى تقول إن هو هي بعتني ببوت الناس. تعالى حبيب قلبي قلتلك ايه دروب ده هيوديني في داهية. انا ايه ده يا جماعة؟ للأسف ايوه كده. هي ايوه هات الجهاز ده كمان ناخد كل التلاتة دول. تعالي احنا قدامك هنا الشيف. اصبر هنا استحنا ياض يا بوليس ياض يا غدار. اوعى تقول روح. لو راح انت اقول لك حق اللي هيحصل في دلوقتي. هبقى الكراسي دروب. يلا بسرعة حاجة جديدة. يا عيني يا عيني يا ليلي يا ليلي. يلا تعالى بالون والبالوايت كونسيس كريمسيس. الله استنى ايه استنى بشيارت. انت بتستخبي يا حرامي. تعالى قشط كويس يا معلم. عندك دي. تعالى تعالى تهرب من مين ولا راح فين يا خضار؟ لقيت الولا يا لهوي. تعالى تعالى احسن هينوز ويس. يلا بقى ده يودينا في ده يا بولي. لا استنى يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا احمد يا ولد يا ميدو يا ميدو. ايه ده؟ ده مين ده اللي ياخده ده؟ ايه الحاجات الفقر ده؟ انا قلت لهم ايه الفقر ده يقولوا لي معلش يا ابني احنا مش عندنا حاجات. فين الماوس؟ ماوس راح فين الراجل؟ والله انت تاني
عشان اديتك واحدة تموت فيها. بس اوكي روح. والله اتفضل تعالى خش السايبر جميل. يلا انا هقفل الباب. سلام. 야يني لو عجبكم بص هو انا لما هقف ما تخافوش، لان بس لو وقفت هو ما هو يعني ما بيرضاش ينزل، يعني مش بي لو قعدت كتير. فانا في جزء تاني هنزلهم هما الاتنين في وقت واحد، ماشي؟ اتفرج عليهم يعني مش دلوقتي، يعني قولوا كمان سيج. الله يلا بقى بينا. ايوه يلا بقى بينا بقى على التراش كله. ايه ده تراش بقى شوية، ما التراش علبة سجاير تاني. ايه الفقر السجاير ده؟ اه ايه ده يلا بقى. يلا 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 والله علب سجاير تاني. نوفن يا شباب لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك في جزء تاني ومش هنسى. ماشي سلام.